مروان ايش قلت لي؟ يا عيطوا له، عيطوا له. عيطوا له، عيطوا له. اجا بحذايا مروان، اجا بحذايا، اجا بحذايا اللي اجا بحذايا مروان، اجا بحذايا مروان، اجا بحذايا. يوسف البلايلي. شنو جبت؟ قائم، خلينا نشوف، سامحني خلينا نشوف. يوسف البلايلي. يوسف البلايلي، يوسف البلايلي، يوسف البلايلي، انت حلفت واقسمت بالله، ندمت على التصريح. لا مش ندمت، انا ما زلت شاد في رايي. donc اول حاجه اسمعني اسمعني. نباركوا له، نباركوا له دقيقه. تعتذر من يوسف البلايلي؟ دقيقة برك. لا تعتذر من يوسف البلايلي. مو عندي راي انا. اسمع، تفضل رايك، تفضل. ومن بعد على حسبة، على كلمة القسم، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، البارح خاطر انا لا ما نجمش نمسه في وجهي. اول حاجة عندي حساسيه، لا نقصت في شلاغمي. لا فما شيء، بالعكس ال look محلاه. والله انت ايش قلت لي بربر؟ استنى، انت في المباشر. انا على خاطرك انت المصداقية في البرنامج نتاعك، والله اقسم بالله العظيم نقصت فيهم على خاطرك. يا ودي سخني، انا مانيش حلاق نخدم، انا خذ لي ما جبتش حتى jetable. انت على المباشر ايش قلت؟ قلت لي اقسم بالله نحجم شلاغمي. حلفت بربي مش لعبه يا سي عدنان، واحد يحلف بربي فما لعبه هو؟ هذه jetable، هذه jetable على المباشر بالحق، هذه هاي jetable خويا، اعمل لي نقشه وفي بواحد. استنى استنى اخويا، هذه jetable. مروان تاج كان شهم، كان راجل، كان capable، اعتذر من يوسف البلايلي، قال ما يجيش، هذيك وجهه نظر انت. اليوم يوسف البلايلي في قلب الحدث، هذه jetable. اتفضل خويا. هذا يا خويا ما كنت عفلت عليك. ريقل امورك. والله على المصداقية قلت لك حفظت فيهم ما نحبهمش. اول حاجة نباركوا له على ال convocation، وذاك راي ما نبدلوش اول حاجه، mais على القسم انا باش نحلف لك، اما والله نمسوا ال jetable، اما نقصت فيهم هاي على المصداقية. لا حاجة معاك. ما نروح. مروان، لا ما تاخذ معايا مروان. شنو المشكلة مروان؟ انت حلفت بربي. إيه حلفت على القسم، مش قلت لك ها على عينك ها. خلينا نحجم لك شوية انا. استنى، علاش ما نحجموش شوية بل شوية بل وخلوا في الوسط، بالحق خلوها في الوسط. والله صعب، والله لا سي صعب على المصداقية، ها حلفت معاك والله. c'est bon. صحيح، زيد شويه، لا زيد شوية بل وبل. ها والله نقص فيهم هاي وسط على خاطرك على المصداقية. ان شاء الله مبروك عليه خويا وكا. تعتذر من يوسف البلايلي؟ نعتذر منه خويا، اما ديما راي ما نبدلوش، ان شاء الله يكمل يوصل هكاك وكا. باهي، تمشي salle d'eau تحجم وترجع؟ لا بتراسيني ما نرجعش، كان باش نعملها تو نروح على روحي. معناها تحجم وتروح؟ ايوه تو العجيبة حذاك، انا تو عامله ذي الكل ناقص فيها. انا قلت لك على القسم ها يا سي صاحبي ها. ها ما نعرفش والله ما غير مليح. ها ها برا خويا برا. برا خويا. مروان عنده النية، اقسم بالله هذه jetable. مروان حفف في شلاغمه، المرة الجاية ما نعرفش توفي بوعدك وتجينا.